مرحبا يو جايز، معكم عبد الله ابراهيم فؤاد في حلقه جديده ومميزه من السنيكرجيه. حلقه اليوم هي السيزن فينالي او اخر حلقه من هذا الموسم من سنيكرجيه، وعشان هيك قررنا انه نجيب شخص كثير منكم يمكن بيعرفوا، اللي ما بيعرفوا اكيد يمكن سمع عنه. اي حد له دخل في السنيكرز او السنيكر كلتشر في الامارات، ويمكن حتى في الجي سي سي او الوطن العربي بشكل عام بيعرفوا. اليوم معانا علي من يو بيتر فلاي. هاي بارت من سيجمنت جديده، انه احنا بدنا نحاول نصير نجيب ضيوف على الحلقات، وهاي شغله بدنا يعني نبداها في اخر حلقه من هذا الموسم ونكملها معانا للموسم الجاي. وزي ما حكيت قبل شوي، ما حسينا احنا الثلاثه انه في اي حد تاني ممكن يكون اول ضيف معانا اكتر او اهم من علي. حبيبي لا والله ما راح احكي انا كثير عن علي، راح اتركه هو يعني يعطي ابريف انترو اباوت هيم سيلف، وشو بيعمل، ويمكن حتى وات جوت هيم ستارتد، او شو اللي خلاه يبلش في يعني في وات هي داز، وهز يعني involvement شو يعني involvement بالعربي؟ تدخل. كل مرة بتعمل فيها هيك. اشتراك. تعلموا عربي. اشتراك. مشاركاته. ايوه مشاركاته في يعني العالم والثقافة تاعت والمشهد السنيكرز هون في الامارات، ويعني طبعا في يعني الوطن العربي زي ما قلت in general. فعلي اول شيء طبعا شكرا. ثانك يو لكم شباب. والله انا عارف انه كتير بكير يعني. لا بالعكس، انا لسه نعسان ما بعرف. انا لك عن جد كثير بحترم اللي عم تعملوه. بشرفنا نكون على البلاتفورم، انه شيء جديد، شيء منه معمول قبل، شيء انه درايفنج اويرنس، يعني وعي للسنيكرز للعالم كمان، انه نيو، مش انه مش ضروري كل شيء يكون عارف كيف انه معمول على بيج سكيل او ماركتينج او من شركه كبيره. فانا بحترم كل شيء هاسل بيصير بهيدي الاندستري، وانتم اول شباب بلشتوها يعني صراحه، انه كهيك بروجرام وبلاتفورم. فكتير بحترم وبشرفني اكون معكم. نشكر. هي كلنا عن جد فيلينج دار كوميونتي وحده يعني. يس سير. طيب علي، اكيد هاي البودكاست هي لناس مور اور لس بيعرفوا عن يعني او لهم دخل في السنيكر سين، بس للناس اللي ما بتعرف، شو رايك لو تحكي لهم شوي يعني عنك، او يعني ضعت واتس ذا وورد، انه يعني عرف عن نفسك. عرف عن حالك. ايوه عرف عن حالك. اعطينا مين علي. حس حالي مع سيلبرتي. لا اكيد. لا بس سوري، بس خلينا let's be real. يعني علي in the sneaker culture, He's one of the pillars. He's one of the big. لا let's be honest. بايونير. I know what I mean. بس انه انا ليك صراحه، انا اول شيء انا لبناني، عشت وربيت ودرست بلبنان. من 10 سنين نقلت على دبي، وكنت كل حياتي انه من وقت ما خلصت جامعه لهلا like 4 years ago يعني computer science graduate, project management, development. so كل حياتي كانت ورا اللابتوب كارير، والحمد لله my career انه I was doing well in my career. بس بنفس الوقت كان دائما عندي هذا الشغف للسنيكرز. ومثلا انا وصغير كنت باوضتي، مثلا اذا بتشوف اوضتي بتشوف مكتبي هلا اتس ذا سيم ثينج، يعني اتس كوبي بيست. يعني لما كان عمري 10 سنين او عمري 32. سو كل حياتي كان عندي هذا الشغف لكولكتنج، مش بس سنيكرز، كل شيء خاصه انه ب I don't know يمكن مايكل جوردن اذا بدك تسميها، او محمد علي كلاي. اكزاكتلي. وكل شيء هيك، مثلا خزق ماجازينز خليهم بعدنا عندي لليوم هيك. ف I always had this passion. حتى مثلا بماي كارير كل حياتي I would spend my salary كinvest على قصص انه part of my collection يعني. اسمح لنا نحط هون سكرين شوت اوف يور اوفيس عشان الناس اللي ما شافوا. اكيد ايوه. فبقيت يعني دائما كان عندي هذا النقص، عارف كيف انه عم بشتغل اوكي الحمد لله عندي جود كارير، بس انه في شيء ناقص بعد. فوقتها بلشت السوشيال ميديا بوم على قصه السنيكرز وسوبريم وهي اول 2015 سوبريم ابراهيم حبايبك. اوكي. مع انه سوبريم من 92 موجوده، بس ما كان حدا يحكي عنها الا 2015 يعني ما بعرف شو صار 100%. فوقتها انه قلت اوكي خليني اشوف let me
let me try this انه كان عندي اي كوميرس اكسبيرينس كمان. بلشنا باترفلاي از اي كوميرس، كانت فكره يعني كنت عم بيع الشوز صراحه من ماي ابارتمنت وسيارتي يعني. وكنت اقول لهم العالم بدي اعمل كونساينمنت، انه عملوا كونساينمنت معي انه مينك انت عرفت. ايوه فور شور انه ليه بدي اعمل كونساينمنت معك، انه اشتريهم اذا بدك. بس انا ما انه ما كان عندي البادجت تو باي انفنتوري، فبلشت بماي شوز هيك بلش شوي وورد اوف ماوث هيدا وي بروف ذا كونسبت. الحمد لله بلشنا بستور صغير و 4 years later here we go. للي ما بعرف هلا اول هو تبع القوس كان اول واحد صح؟ مزبوط. كان كمان هاف اوف ات it was half of it. كان على الشلف فيه عن جد ليترلي 3 سنيكرز بس على كل شلف. I remember وخمس قطع ثياب على اول. that was in 2018 ما؟ ايه صح Yeah. صح. اول I remember كمان visiting the store اول ما فتح. It was very small. بعدين المحل كبر وبعدين ما شاء الله things picked up وناو في عندهم محل بدار الوصل كمان. وناو the latest one اخر شيء البوب اب اللي that concept store. No مالك انتوا مشكلتكم تعون دبي دائما بتنسى ابو ظبي، دائما بتنسى ابو ظبي. سنيكر ديستريكت شو؟ طب انا عم بحكي عن دبي. لا انت لا يا اخي دبي يا الله. وانت بتحكي هيك تعون ابو ظبي ببطلوا يحضروا. انا عشت بابو ظبي سنه وصراحه كمان it has a special place لانه سنيكر ديستريكت ليترلي بوج اول شقه عشت فيها بابو ظبي. والله حمدان بشارع حمدان. تفضل. فكنت بشارع حمدان. امي اجت عم تزورني بكيت وقتها قلت لهون انه بعت ابنها على الامارات بده يشتغل وهيك. شفتني بحمدان من عايش كنت عن جد لك انه ما في كان عندي مطبخ يعني انه ما سوبر سمول ثينج. بعدنا مبلشين انا كنا بالنسبه لنا انه ضحك اكيد شباب يعني عرفت كيف بابو ظبي وابو ظبي از ليت وواتساب. ففتحنا سنيكر ديستريكت ليترلي بوجه اول شقه كنت عايش فيها بحمدان. فات هاز ا ريلي سبيشال بليس يعني. اوكي هلا بعد ما يعني علي عرف عن حاله يمكن اتس تايم انه نفوت بالمواضيع الدسمه. ايوه دسمه. بس before that let's talk before that اوكي Soldi XP getting cancelled. ايه والله شيء بيزعل. صراحة بس I think هن اكيد هن بيعرفوا اكثر يعني انه what's good for them for us كمان يعني انه we want the full experience يعني كيف انه. Do you think if اذا سووها هالسنه كان لسه حيكون في restrictions وما بعرف شو؟ اكيد لانه هلا هو في كونسرتس بس هن لانه بالنسبه لهم انه ما فيهم يعملوا كونسرت يقولوا لك عمول سوشيال ديستانسينج او يقولوا لك في كاباسيتي 2000 3 يعني. الناس حيستنوا برا. they drive فوق ال 5 6000 7000 يعني. بس تعرف انا if I will be very honest ما توقعت انه it will get cancelled this year. يعني السنه الماضيه اوكي فهمت. السنه الماضيه بس this year especially seeing قد ايه العالم is شوي easing up especially هون في دبي. ما توقعت لما شفت الخبر يعني ما هو برو شوي زعلت واكشلي كثير زعلت صراحه انه اذا انا مو غلطان قرات امبارح انه the percentage of the population يلي اخذوا the first dose of the vaccine انه الفايزر specifically صار 90%. ايوه so انا انه if they're gonna wait ل 100% هاي حتطول. بس I think زي ما علي حكى انه if they want to do it they want to do it right. وانت بتعرف سول بالعاده كيف بيكون يعني. انه اخر مره جابوا ناس انه ما حيقدروا يجيبوا ما حينزلوا الستاندردز عارف كيف انه كل سنه they want. انا صاحبي معهم للشباب يعني فانه اكيد next year is gonna be ان شاء الله. فرص احنا it's bad news لانه انا اشوف we could have يعني لقينا مكان إلنا دغري فاهم. ممكن بس maybe by next year بيكون the thing would have picked up more pace وهيك فبيجوا هو سول دي اكس بي شو شباب are you interested ولا شو سول دي اكس بي ادعمونا next year ادعمونا السنه الجايه. yeah طيب أنا I have يعني we أكيد we have some stuff prepared بس إبراهيم إذا أنت بدك maybe you can kick off ال discussion إذا عندك any specific مثلا topic أو question أو idea يعني بدك إنه علي يعطيك رأيه فيها. أنا عارف إنه علي is very eager to talk. هو بس بده حدا يشده. ما بتخيل حنحكي عن ريسيل ما بعرف. لا go ahead بما انك انت suggested it فخلينا نفتح الموضوع.
what's your opinion about الكالتشر هون fighting resale حاليا؟ هلا ليك الكالتشر هون انا صراحه اي لاف ات. عرفت كيف انه وككالتشر عم بحكي ككوميونتي انه حلوه. عندك عن جد ليترلي عندك كل شيء. عرفت كيف؟ واتس سمول كوميونتي يعني كله بيعرف الكل. مثلا انا في وان بير اوف مثلا قد ما صغير الكوميونتي في وان بير ليتس سي اوف جريل مثلا ريد اكتوبرز عم تمشي بالمنطقه او بالبلد كله بيعرف مين لمين هاي وقد ايه طالب فيها وهي. يعني بتجي عندنا على المحل ما ضروري تو بوست انه مش هيدي البير تاعت فلان انه كل العالم بتعرف. قد اتس تايت اند اتس سمول. او عندك كل شيء. عندك يعني الكولكتور عندك النيوبيز عندك الاو جيز عندك يعني عندك كل شيء واتس تايت كلنا بنعرف بعض. فهيدا اللي بحبه about our culture هون. طب هلا انت you consider yourself a reseller ولا a collector؟ تريك كويستشن ما جاوب. صراحه ما فكرت فيها. ليك انت لما انا بسالك انت انا شو اسمه انه I'm a collector first اذا بيقولوا and the reseller. بس I'm like بحطهم هلا at the same level لانه it's my business. هيدا اللي بعمله as a full time job. So هيدا my bread and butter. So ما في يقول انا collector ماني reseller او reseller ماني collector. لا انا اثنين سوا at the same time and we can sit on the same table يعني as a collector and the reseller. هلا سوري بس So it's a balance, للناس اللي ما بيعرفوا انه consignment ايش هو let's say let's assume انه في حدا 100%. هلا resellers اللي حكينا عنها من قبل اللي هو اللي بيشتري الشوز وبيروح ببيع. consignment مثلا محل باترفلاي انا عندي شوز بدي ابيعه بس انا بعرف انه باترفلاي ممكن يوصل ل potential customer زباين اكثر بعطيهم الشوز بعدين هم فيك تاخذ زي انه سيرفيس تشارج صح بياخذوا سيرفيس بيبيعوا لي الشوز بسعر احنا بنتفق عليه وبياخذوا عليه زياده زي انه احنا لانه بعنا لك الشوز بناخذ مثلا وات ايفر عليه زياده. فبالنسبه لي consignment و reselling they work together but they're not the same in a way. هلا كمان انا بقول لك كمان في لك ثلاثه انا كولكتور وريسيلر وكونساينر. الكونساينر سو كمان انا صراحه ما حاستحي يعني انا اذا مثلا في شو نازل هلا ما بحبه ليتس سي جوردن 5 اوف وايت ليتس سي انا ام نوت ا فان. اي واحد فيهم الميتاليك او السيل انا ام نوت ا فان يعني. اوكي اذا نزل وقادر اشتري ريتيل حروح اشتريه بالريتيل وحارجع ابيعه اون ذا سيم سبوت بعد دقيقه يمكن. ليش؟ يمكن حاشتريه ب 700 درهم لانه اصفر. لانه هو جاوب على قبل سؤالين. لانه ليه لا I think that's the key thing. لانه في ديماند. عارف كيف انا ما بدي اياه للشوز بس انه I have this business opportunity عم بشتري كيف واحد بيشتري ذهب بيرجع ببيعه بيجري ما بعرف بيشتري ستوكات. احنا فاني قبل الاسبوع الماضي كنا بنحكي اشياء نفس الشيء شوز بده ينزل فبعدين ويقول لك يا اخي هالشوز مش كتير حلو بس احنا ويقول لك if you're getting it for retail you will get it. اكيد eventually شو كان اكيد ستارفش شغله بشتري 10 منه ريتيل وبرجع ببيعهم كلهم لانه ما بدي اياهم و I have a business opportunity why not. بس سوري علي سوري تو انتربت بس since انت قلت انه you like the culture here وهيك I think يمكن انت احسن واحد نسأله انه من يو باترفلاي او من يور بزنس او حتى من وات يو سي في الدي تو دي يعني شو اللي بتحس انه غالب اكتر. لانه انا وابراهيم وفؤاد دائما بنقعد نحكي عن سنيكر هيدز فيرسز او مقابل هايب بيستس. فانت من يور اكسبيرينس او من اللي بتشوفه شو اللي بتشوف انه المور دوميننت. ما بدي اقول لك انه يعني واحد اوفر الثاني وما بدي حتى ابدا اجيت انت ذا ديسكشن انه واحد احسن من الثاني بس اكيد what do you think is more dominant هون اتليست في دبي let's say كشو دوميننت مين يعني مين هلا اذا بتاخذ 10 بالسنيكر كلتشر هون بالسنيكر كوميونتي كم من ال10 حيكونوا هاي بيست كم من ال10 حيكونوا سنيكر هيدز؟ هيك I don't think بيتفرقوا كتير هلا لانه صراحه يعني هلا I don't think في بيتفرقوا هلا يعني فيك تكون سنيكر هاد وهاي بيس at the same time فيك تكون يعني انا ما يعني ما كثير عندي جواب. all of us wear boost exactly يعني صراحه انا مثلا لابس لانه انا اوكي او جي هيك لابس فير اوف جاد نايكي انه ماني هاي بيست يمكن فليكس بيس اوت جيري لورنزو. فانا عارف قصدي انه ما بعتبر حالي هاي بيست بس انه بحب القصص الحلوه يعني اذا ترافيس عمل كولابوريشن صراحه ذا جاي منه ديزاينر بس هيز كيلينج ات وانا اي لاف هيز برودكتس انه
والهاي بيست بحبوا البرودكت تبعه والاو جيز بحبوا عارف كيف انه في هيك أنا انه I صارت think- ميكس between each other يعني I think a sneakerhead can be a hype beast بس a hype beast not necessarily would be a مزبوط. sneakerhead. هلا كمان ممكن. في شغله كمان هون اذا بتروح على كل بيت وكل كولكشن صاروا بيشبهوا بعض يعني بتروح على ايفنت بتلاقي صح. 10 ترافيس سكوت اي جي 1 عرفت كيف انه صار تو بي يونيك صار it takes a lot of effort تلبس سكتشز ولا شيء. يعني بدك تصير تفكر بركي بروح فيلا مثلا على ايفنت بالضبط بتجلس فيلا ولا سكتشرز ولا شيء لانه حيكونوا بنعرفهم حيكون يا ديور جوردن يا ترافيس فراجمنت يا ترافيس موكا مان قلت لك هذيك مره يا بعد يزيد شفت أكيد. بعد حطيت صوره على انستغرام انا عم باخذ فاكسين لقيت عم باخذ ديور، فاكسين إيه. لقيت وحده لابسه ديور جوردن وانز راسا بيبعث لي علي فوجيزي لا بس لا ليك اذا انه يمكن يكونوا اصليات بس انه لا انه لا، they look- probably, yeah, إنه yeah. بس لا لا يو كان تيل ليك بس وقتها فلاكس انه تروح تعمل فاكسين Yeah, بس yeah, yeah, ديور for جوردن sure. يعني Hi. شو هالفلاكس برو بس اذا بدك تلبس ديور تعمل فاكسين مثل البشر الثانيين لا you should be more VIP ولا لا لا مان I don't think there's a مان فاكسين يعني that's another topic ما بعرف اتفقنا انا كولكتور وريسيلر وكونساينر فير انوف انت كل شيء لا انه الكل في الكل مش غلط أبداً. بكهونه صح انا I remember مش هلا ليك انا هون أنا عم بحكي على هاي قصه عن سوري جو ahead ما مشكله انه يمكن مثلا هلا يمكن لقيته يقولوا ما انت هلا اخذت من درب حدا هو عن جد بده اياه للاي جي 5 اوف وايت مشكلتك فانا صراحة. ليك انا فور مي عن جد كل مره بدي شوز اي هاسل فور ات يعني اي هاسل يعني انه كنا نروح اي دونت دو ات اني مور انه عائله وعرفت كيف وهذا بس كنا نروح نعمل كامب اوت عرفت كيف يا اكيد كنا نعمل كامب اوتس يعني بالجود لايف او هيدا نبقى اوفر نايت للساعه 7 الصبح تقد شو ويكون احلى نهار بحياتي ايوه اكيد فاذا انت بدك شوز انه there's many ways you can get it you have to hustle Educate yourself. انه بس هلا شوف الفرق I understand that completely sorry اني قطعتك أكيد. بس الفرق هلا صار I think وبالنسبه لي كمان I relate to that انه هلا في عندك الناس اللي عندهم بوتس للابد صح. يعني شفت وقت الترافيس الريليس اللي واحد اللي نزل 26,000 بوت وات ايفر كامبينج اوت if you camp ابراهيم out انت عندك مشكله انت أنا عندك إيش؟ مشكله وانا اي ثينك انه اتس تايم فور اس هلا تو مالك؟ ادرس هلا اون ذا لاست ابيسود اوف ذا سيزون وي ادرس المشكله تاعتك انت دائما سولتي على ريسيلرز No, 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 no. الزلمه أنت مش اللي فاهم، أنت عنده ما بوت سمعتني. البوت هو مو جايبه ببلاش هو بدفع حقه يستاهل. مصاري يعني واتس نوت إيه، ايزي إيه. انك على تشغل فكرة بوت it's very I would complicated. know. ايوه يعني انت ما- لا، عشان وأنا تشغل صراحة البوت كيف يعني انا اي نيفر يوز بوت Okay. وانا روح خلص. I'm a firm believer بالهيومن كونكشن عرفت كيف؟ إيه. يعني انا ما بحياتي استعملت بوتس هلا بس اذا عرفت كيف او صح لي فرصه مش حكذب بستعمل بس انه ما صح لي فوت تو اكسبلور ذيس فيلد انه I'm a firm believer بانه هاسل بهيومن كونكشن تحكي مع عالم لا هذا اكيد هيك بس يعني. انا the point that I was getting to انه الفرق بين قبل وهلا انه اللي ما if you're going هلا let's say انت anybody if he has the ability انه to have عنده access لبوتس انه to use bots for his stuff against somebody who بس انه حيدخل بالرافل who's probably gonna win اللي عنده البوتس but if you're camping out I would say على الاقل للشخص العادي نحكي بيكون عنده فرصه انه يقدر عادي انه اذا جد بدك يا زي ما قلت تيجي ابكر ما بتقدر وبتوقف او اذا بيعمل I know what you're gonna talk about I know what you're gonna talk about او اذا ببيض طناجر خلينا نقول على نبيض طناجر، على حلوة Instagram. هاي. كمان هي والجارت يعني كمان. لأنه الصراحه هي بطل في يعني الصراحه هي حتى Thank you. فزت Please. الفيرست كام فيرست سيرف وقفوها يعني please بطل في رافل wishing for a W asking for a W انه these are fire hoping for the win ومع الكروس فينجرز الكروس فينجر يا والكومنت. ما بنعرفه لا، في عرفت ناس، كيف؟ ببيض طناجر كمان هي هاز تشانس ما فيها هصل كمان عرفت كيف فانه انا صراحه بفضل انه روح هصل جيب الشوز فور ريتيل وبيعه على انه مثلا قاعد على انستغرام هوبينج فور ذا وين او Yeah, yeah, yeah. او ذيس ار فاير او عالم ما بحياتي بعرفها these are fire ايوه بس تعرف this is يعني this is a very important issue انه I think انه ريتيلرز بتعرف فؤاد حتقول لي ما تحكي وحتقعد تشوطني تحت الطاوله وبصراحه اليوم راح احكي I think انه ريتيلرز يعني خلص يعني بتعرف لو يعني ما خلص راح اطلع اللي جواي I think انه ريتيلرز بطل يفرق معاهم الكوميونتي لانه هو خلص
بضحك عليك بقول لك هاي اللينك سجل في الرافل. ابو راس انت ملك التسجيل انا عارف. وانا بسجل ومرتي بتسجل واختي بتسجل. أيوة، أنا بخلي كل كل بعرف، عيلتي كل اللي بعرفه. بتسجل. اوكي أيوة. انا ما بعذب حالي يعني. وبعدين ما بربح. بعدين في Automatic واحد ألف. انه يعني يعني بتعرف if you're that lucky respect hits every single time. كل مرة بربح. بتعرف هذا هيك يعني كل مره بيربح؟ بعرف كتير ناس هيك علي كتير too many people. اوكي هذا ما كل مرة بربح. لا مش انت مش انت. سبحان الله. هذا ما لمع هذا ما بيلمع طناجة، بيلمع المطبخ كله. يا زلمه يعني. وبعدين ايوه بعدين في شق تاني من الكوميونتي اللي هو علي اللي حكى عنهم hoping for the W Cross these are fingers. fire. بتلاقيه بحط لك ايموجيز. لا وشيرنج لبوست. أيوة. شيرنج تلاقي الستوري تاعه انه كله دعايات. دعايات. طب تعرف المشكله بالاخر ما بربح. ما بربح. طب ليش سويت بحالك؟ يعني حتى انا لما كنت اعمل اللي هي جيب سيب كنت دائما اخذ ريبوست من واحد من الريتيلرز. بعدين قلت والله ما اسوي هيك. بعدين غيرت اللي هو الدروب كالندر وصرت اجيب أيوة، الصوره أيوة. من جوجل واحط انه مية. المحلات اللي بيبيعوا. أيوة. اجاني مره ما ححكي مين one of the retailers approached me قال excuse me ما بصير تحط احنا مع هذا المحل مع other retailers. ليش؟ قلت له ليش؟ قال لي لانه it is our product. قلت له ستوب اللعبه. اول اشي it is not your product. انتوا اشتريتوه. it is the product من الشركه الام. ايوه. ثاني اشي انا ما استعملت صورتك وما استعملت اشي من عندك. انا اخذت صوره من جوجل. يعني اذا اي حد عنده مشكله في اللي انا عملته هو جوجل انه انا سرقت الصوره. فاهم؟ لازم نكست تحط جوجل. ايوه. بس. وانت جاي تقول لي عشان- انه مثلا ما بصير تحط in no specific order amongst few the good life concepts جوردن ستور. طب يعني انتوا كلكم عندكم نفس الشو ليه ما يعني بدي احط 4 بوستس ليش؟ صح. قلت لهم انه if you have an issue with this يعني Talk to my- talk to my lawyer. tough صراحه. بركة كوكب تاني مثلاً. يعني unless انه انا عندي اكسكلوسيفيتي انه انا صح، يعني صح. معاكم انه انا بس ححط تدفع حق اخي. بالضبط. فانه ولا واحنا بعدين لما تقول لهم انه طب تعرف يا علي سوري انا عارف انه انت الجست بس لا، انا أكيد. جد لا، من بالعكس جوا انا بغلي، انا أوكي؟ بالعكس انا هيدا بالعكس عم تحميني يعني. لما اول ما فتحت لا، البيج حطلي. اول ما فتحت البيج من سنه اوكي اي ريتشد اوت لكل حد. كل المحلات اللي هون اللي لهم دخل في هاي الشغله حكيت معهم قلت لهم يا مرحبا يو جايز انا عبد الله وذيس از ا بيج بدي اعمل ريفيوز ان ارابيك و وكان عندي لايك فول برزنتيشن محضره يعني. وكلهم قالوا لي انه موفق. صح عليك صح، مان صح. جود لك او انه سوري ما عندنا بوتنشل او ما عندنا تشانس انه نعمل اشي هلا فاست فورورد لاير ليتر ما حقول لك انه ذا بيج بومد يعني لا وصرت بس نيو الحمد باتل لله فلاي برو، بس- بس- اورجانيكلي أيوة. دوينج جريت ورك يعني كله بيعرف فيك وهيك. ثانك يو. in the community 100%. فهلا بتلاقي شوي الناس ايش انه this shop liked your photo مش عارف مين ريبوستد يو انه هلا جايب أيوة. جور معاي ناعم. Subtweeting. هلا انا راسي صار هيك مية. هيك صار راسي. هلا تفكر انه انا هلا لما تسوي لي لايك حسوي سكرين شوت انه انت سوي اوه ثانك يو فور ذا سبورت برو اي ain't checking فور يو من الاخر. وبعد حتزيد يعني انا أيوة. نفس الشيء عم لك لما بلشنا يبات فلاي ابروتش بيبل انه تو كونساينمنت مينك انت شو يبات فلاي ما بحياتنا ما في ما كان في كونساينمنت ستور بدبي. فقبل لهم خلينا نجرب نعملها سوا وهيدا انه اللي بعرفهم اكيد يعني انا اكيد تعرفت على عالم اكثر از اي اوبن بس اول ما فتحت ما كنت كتير بعرف عالم يعني. فانه لا شو مين يبات فلاي مثلا نفوت نجرب نحكي مع شرك لا شو هيدا وهيدا. هلا ما في يعني كل يوم يومين في حدا بده بدق على الباب مرحبا بدنا نشتغل معك. شو يعني نشتغل معنا؟ اعطينا شيء ببلاش اخي شو اعطينا شيء ببلاش مش فاهمين مبدا كل ما يكون في ايفنت طبخ بيحكوني انه تعال اعمل سبيس عنا اخي ما فينا شو ايفنت طبخ. انتوا بصير بيع هاي بتطبخوا اخي انا بياخ ببيض هلا شو بطبخ جاب cooking لجيب بس not in the same way. انه نحن وير ايمينج تارجتينج يونجر اودينس اخي ما في انا وين ما اروح استشفيت سيارات يلا تاخذ كل ما يصير شيء هلا بيحكونا. فبالعكس هيدي يعني عرفت كيف انه الحمد لله يعني اتس ا ساين اوف سكسس يعني
it's a sign of recognition انهم هم المحلات عم بيطلعوا عليك انهم يمكن ما كانوا عم بيحكوا معك ما هذا بس the fact انه بلعوها و they liked your post يا اوف هاي الايجو طبعا ايوه وجيفن انه انت حكيت معهم هم قالوا لك تفضل اطلع برا الباب. هذا انا واحد في بيج. تخيل لما هم يصيروا يعملوا لايك لهاي الفيديوهات هاي الثلاثه وكل راس بده يصير هالقد. ليك بعدين مثلا في شغله عن ريتيل ستورز هون انه صراحه انا صحبه معهم كلهم وريسبكت دم كلهم هيك وات دوينج بس انا في شغله باخذها مثل انه وضايقت بيرسونلي يعني ضايقت لما صارت لانه اخي انا زلمه بشرب اي سبورت يعني بشتري من الستورز كلهم عرفت كيف اي باي ما بلبس يعني الا نايكي واديداس ولايك ستريت وير سو فيلا صعبه والله عندي مره مع انه اول ريسبكت فيها واللي بيجمع فيلا بس انه ما مش انا يعني مش الي في ناس بيجمعوا فيلا انه اكيد اذا انتم بتجمعوا فيلا وي نيد يو هير بدنا نشوفكم هون احنا هيك بصير عندنا فل مره جبت لي امي فيلا انا وصغيره كثير ضايقت صراحه نايس قال لك كثير تضايق يا زلمه زعل اضطريت البسه لانه ما كان عندي غيره هو انه كان يطلع لي شوز بالسنه فانه لبسته على كل السنه عم بكره حالي يا اخي والله عن جد هي نفس هاي الفايب اللي الشوز بالسنه فيوهات if you were lucky كان في يعني مثلا امك ولا ابوك بياخذوك على المحل وبتختار من في نافهم هذا والله ما كان عندي اوبشن يعني هي ايوه الديسكاونت ايوه بتختار وانت لازم تحسب اوكي هذا شو حلعب فيه بالمدرسه فوتبول وباسكتبول وهاد وبنفس الوقت لازم يكون بلاك ليذر وبنفس الوقت لازم صح اقعد ودور اخر شيء بتشتري شلتوز بالضبط. كنت عم بقوله انه انا بشتري عن جد من الستورز انه اي سبورت ذم عرفت كيف انه اكيد ات ذا سيم تايم بحب البرودكت تبعهم فانه بيعرفوني ام كولكتر عارف كيف انه وذر من بيربريكس ولا جوردن خي انا جوردن عارف كيف انه اتس ماي فيفورت براند يعني فانا لما راجع لك على موضوع جوردن اتس ماي فيفورت براند يعني انه ابنة جوردن كلبتي اسمها نايكي يعني كل شيء بالبيت جوردن كل شيء بالمكتب جوردن حياتي كلها كانت جوردن يعني شو ما عملت in my personal life او كارير لايف كان في انسبيريشن منه فلما صارت قصه انه خي هيدا خلينا تو بانن خي انه اخذت اول شيء شخصيه عرفت كيف انه I remember the post انه ما في انه انا الزلمه كثير بحب البراند يعني بغض النظر اذا انتم بدكم تحبوني او لا او شو بدكم تعملوا انه هيدي من شي 3 سنين يعني لما صارت فبس بعدين خلص تعودت على الفكره انه خلص اوكي انه anyway we keep the hustle بس وقتها انه هيدا التيك تبعيتي انه بس اجى حدا تاني urban necessity اجوا على سولدي اكس بي من 3 سنين 4 سنين 2 جيز كل سان ساند ونايكي هيدي بدي اقولها سوري يعني سان ساند لا اوف كورس مجمعين حواليه وعم بياخذوا صور معه ذا او جي وهيدا خي الزلمه عنده urban necessities بلاس فيغاس اكبر ريسيل ستور بامريكا شو قاعدين عم تصوروا معه بس يجي لدورنا لا هيدا ما فينا يبين معنا بالسين ما فينا نشوفه بالمحل كذا انه ليه هيك كل هيدا يعني شون وودرسبون عمل اكبر كولابوريشن مع نايكي مكسر الدنيا على اير ماكس داي يعني على اهم داي بنايكي وهو عنده راوند 2 عم ببيعهم يعني اخذهم وعم ببيعهم بالشوب تبعه يعني كنت بامريكا انا انه فما بعرف ليه انا بس تيجي لهون لعنا بالمنطقه شوي بده يكون في حساسيات على هيدا انه عادي انه بالعكس وي هيلب ايتش اذر انا بشتري من محلك وانت ما دام عم بقول لك تشتري من محلي اكيد او تحط لانه بس اتليست ريكوجنايز ريكوجنايز اكزاكتلي انه ما فينا ما ضروري يكون في باد بلاد هي فعليا في ثينك اباوت هم مو خسرانين شيء يعني من ناحيه محل انا محل بدي اشتري عندي ستوك بدي ابيع عم بنباع 100% ومش انه انا عارف كيف مش انه عادي انه انا عم بشتري منكم كمان عرفت بالضبط فانه ما بدكم تشتروا بس ما مش ضروري تعملوا تكون هالقد بابليك فيها انه لا اجينست انا فاهم عليك بحس كلها دراما يعني ما بدك كلها دراما هي اي ثينك دراما اكثر من ما انه غير انه دراما اي ثينك علي انها يعني في كلمه ما بقدر احكيها اون كاميرا بس يعني هي فيها كتير انه كان اي سيد تفضل حقد we can mute we'll mute تفضل اوكي هي كتير انه اتس يعني هلا زي انت فاهم انه انت مفكر حالك انه انت الزعيم عشان عندك محل وناس داخله طالع عندك لا انت مش الزعيم
انا البراند انا الزعيم فاهم. بس فعليا if you think about it كمان هذا this is no offense to any of the اصلا brands. البراند هي الزعيم. أيوة. انا بالعكس Yeah, البراند yeah, هي yeah. الزعيم. لا، بس انا ما شوف no offense to any of the stores here. البراند هي الزعيم حتى هو حكاها. لا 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 البراند هي الزعيم بس they are ايش الكلمة official licensed retailers ولا something. صح. انه ايش الشركة الام اللي هون نحكي بدبي ايش اسمهم الشركة؟ Sun and Sand. بس Sun and Sand is not Nike. They buy from Nike the supplier هو Nike. فin the end it's a store to sell a product from a brand. صحيح انه انتم حاطين اللوجو انه نايكي ولا جوردن بس بالاخير وهذه بلا ما نحكي عن الريتيل برايسز ايوه تبعهم خليها كمان خلينا نحكي انه هم بيزودوا على الريتيل اصلا يعني 900 درهم 950 درهم على برو جوردن 1 صار هلا لاست وان كانوا ب 800 صاروا. ايه انا هلا خيي فوت لوكر خلينا ما نحكي عن ريسيل لكن برايسز وهيك. لا برو ريتيل يا او حتى البربريكس بينزلوا هون يا بينزلوا 1000% بينزل ب 4000 درهم. خي كيف هو قد ايه انا صار اونلاين ب 2300 2500 it's double اوه ماي جاد سو ما يقعدوا يعملوا لنا هلا there's a story behind it there's a story behind it هلا والله خليكم عم تربحوا يا شباب. هاي برو قلت لك اخر حلقه في السيزون واحنا بعد هاي الحلقه مش عارفين اذا حنرجع. فما عليه عن جد في بريك يعني في محل بيربريكس بدبي مول حيفتح. يا شفته ميديكال very interesting 100% we're excited to see what will happen. هيت هلا كل الناس بتصير بدها بيربريكس. slept on بيربريك كولكترز هلا كل البلد حتلاقي بيربريك كولكتورز. جبنا البيب فرنتشر. شوف يا شباب والله انفستمنت هيدا لازم جد تحكي. شو بس سوري شو اول يا زلمه روح يا زلمه اسكت هاي فرنتشر البيب سمعت شو قال لك انفستمنت هيدا بيب شانيل تاع الستريت وير وبرجع بقولها وحضلني اقولها. ايه والله لانه والله جو اون ايباي ما بتلاقي ولا قطعه من اللي نزلوا موجوده هلا واقل قطعه $10,000. هلا انا جبتها للبيت بس انه اعزف هذا اوف اجيب بيب فرنشر على البيت والله لين تاكلني اكل. هاي لانه عملت كوميتمنت على انه قلت لهم بدي اجيبهم للبيت مش هيدا بس انه اتس ان انفستمنت كمان يعني تعتبر. How are you with Bape? Like انا ليك نيجو يعني yeah. شو هالزلمه يعني انه اكيد يعني he's the general يعني he's the one اللي مش عاجبك الكلام. لا I never said anything. يعني بعتبره حتى هو قبل فارل قبل كاني يعني كستريت وير عم بحكي اكيد هلا كاني's influence ما اتس نون ماتشبل يعني بس نيجو is different planet يعني different هلا about this topic who's your goat in sneaker culture حاليا اكيد مش فيرجل. اكيد فيرجل حيسمعنا مع انه ليه انا ببيع البرودكت تبعه فاستست موفينج بس انه هاي عم نحكي بيرسونال يعني بحس كاني ستيل. Do you think في اشياء اكثر حتطلع من كاني انه مثلا زي الامباكت ذاتي هاد لما نزل اول ما نزل مثل ريد اكتوبرز بلاتينومز ما بيصير ما بيرجع. What do you think the way he dropped them كمان على تويتر العالم كيف خرب العالم كله انه هو على تويتر بيسكلي انه ما مين بعد هي دروب سنيكرز على تويتر عرفت كيف. هيدي بحس الويف ما ممكن بس احنا يعني هذا شوف it's good انه these topics عم بيطلعوا هلا لانه this is all stuff احنا we've been talking about all season وبعدين we got a guest و basically we can rehash كل المواضيع اللي فتحناها. What do you think يعني هل تتوقع لأنه هاي شغلة أنا حكيتها personally إنه since هلا نسيت اسمه أيوة نسيت اسمه مين ترافيس صباحت لا زلمة اسكت أيوة تاع فير اوف جاد جيري لورينزو تذكرته اوكي ريلاكس جيري لورينزو ومع اديداس بعدين هذا هم لسه معاهم لانه الزلمه نايم عم بيعمل بس do you think انه بس do you think انه in the pipeline حيكون فيها collaboration بين جيري لورينزو وييزي is this something you think would happen ولا صراحه اذا بتصير انا big لانه I think fan يعني هذا بس يعني جوابا على اللي انت قلته I think انه this is the only thing هلا اللي ممكن يكون
اللي يرفع اسهم يمكن مش أديداس. قد ما وقت ما نزلوا الريد اكتوبرز والاير ييزيز وهيك، بس something almost على هداك السكيل. لانه انا فور مي يعني personally at least بحس انه كاني ويست redefined الريليشن شيب بين ان ارتست وابراند. اوكي هلا حتقول لي في ترافيس وفي اسمه باد باني وكاردي بي، وحقول لك اوكي نايس، كله نايس. مالوما. أوكي. مالوما وجي Maluma doing a بالفين، sneaker? لا بس انه اكيد بس انه جي بالفين وكل هدول الناس عارف. بس يعني كاني ويست هو اللي اوكي، وفاريل وشكرا سوبر ستار 90 لون هيهم كلهم هون فوقكم. بس كاني ويست هو اللي يعني ريسوسيتيتد انعش هذا الموضوع. شوف، فاتس ريلي ساد انه هلا يعني I understand انه everyone who wants a easy will get a easy، بس كمان يعني خلي شغلي إلك عارف انه انا I still have it، فاهم؟ هلا هو قال هو I think he's going by his words انه انا بدي اعمل ييزيز بالضبط. للكل العالم. بدي الكل يلبس فهو Yeezys. بصراحه انه hate it or love it هو الشوز من اكثر شيء comfortable بالعالم بعد السكتشرز يمكن الجوكا. شوت اوت دعمونا. لا تدعمونا. لا بلا بالعكس نحن ابو ظبي بنشتغل مع انه هن الستودنتس او سكتشرز. بس انه انه سكتشرز واليزي بوست انه صراحه ما في قد هالكونفورت. صح شور. فاي ثينك عشان هيك هو انه هيز اوفر دوينج ات. اكيد كمان مصاري كمان يا مصاري، إنه شو كل مصاري؟ الدروب، بس انه يعني وبيبقى عندك الليميتد ستاف اللي هن مثلا اللي نزلهم حتى ال 750s مثلا 750s الهاي هن الهايز اول شيء نزلوا 750s بس هول كثير يعني عرضهم شو حلوين صراحه يعني عرفت كيف انه Is it gonna ever gonna drop again رأيك؟ بريستوك I don't know. I don't think so. الا ببلش ينزل الوان جديده وهيك بس كهيدا ما بحس- نفس الالوان، نفس السنيكر 90 لون، فاهم؟ فيرجن ما احسن يعني عامل 1 to 50 لوت. شكرا لانه انا ايسدس هذيك اليوم. زيرو كرياتيفيتي زيرو يعني هيك صار الواحد انه خلص بستعمل اسمي بحط يلا 1 to 50 انه غير الوان الليسز انه شو هالكرياتيفيتي يعني. والله It's a المدرب different لا بتخوف. أنا أكيد. لا انا حكيت سوري انا كولدت اصلا، وانت وفؤاد نططوا لي لا سوري ماني ارتست انا يمكن ما بحق لي أول واحد وآخر واحد. ايوه اول واحد واخر واحد، بعدين في عندك 48 واحد في النص. نفس اللون، هم لون واحد اللي بالنص. مش معقول Yeah. مش معقول They're like grayish بس غير الليسز. كلامه، No, we thought no. بغير كلامه، بغير كلامه. ستيل بيروح No, I don't think so. 2000 2500 3000 درهم بعدهم ستيل Yeah. بس انه خي ما معقول انه هالقد تستغل يعني زيرو افورت ككرياتيفيتي. مش انه انا عم بحكي الكرياتيف والارتست ما خصني بالقصص يعني انا بياع بس انه بحق لنا نحن كمان عم كيف تو هاف سمثينج كمان انه نايس ذات وي ورث ات لنا اور هاسل ننطر له كذا. طب علي بتعرف على وات يو جاست سيد انه انت مش ديزاينر او مش ارتست او هيك، did you ever او هل عمرك فكرت انك او did you ever تخيلت او you visualized your own sneaker؟ صراحه لا. طب مثلا let's say صراحة، let's والله. say if the Jordan brand قالوا لك you get the chance ويلي. to لا collaborate. جوردن ما حيوكم يا ويلك. ما بتعرف يا ويلك. ما بتعرف والله you never know. From outside. Yeah from outside مش عم بحكي هون عم بحكي جوردن إيه. ايوه عم بحكوا لك عندك from 1 لقد ما بدك choose a silhouette and you can collab on it. Which one would you choose? اكيد الون اول فور صراحه. اوه يس هلا فكرت في اول فور لانه الفور انا كثير بحب الفورز يعني Yeah صراحه. ازعل ليش بدي ازعل يا اخي؟ والله تزعل. على فكره هذا اليوم صحي يعني أنا زعلت. واختار فايلنس من الاخر. زعلت شوي من شو اسمه هيدا اللي نزلوه على نتفليكس Which one? The Last Dance. لا سنيكر سنيكر هيدز الفيلم اوكي. تبع اللي جوردن عملوا زيرو. عليه هايب على الوايت سيمنتس انه هول احلى فورز عندي. عرفت كيف هلا صار كله وايت سيمنتس ايه بس انه دون هايب اب. عرفت كيف انه خلينا مبسوطين فينا خلينا مبسوطين فيه. خلينا أيوه. مبسوطين بهالبير. علي I remember in 2019 كانوا في كان ناس كتير معارضين فكرة الريسيل، وبتذكر people were commenting about your prices being high. Yeah. And then you made a post. صح. كتبت بلوج بوست عليه وقتها. ايه Do you does it still happen now? I think Can you just mention what was هو عشان عم بيقولوا كان الفكرة انه
انه الاسعار بيسكلي باترفلاي اغلى، فيك تشتريها من ستوك اكس وهيك، وي جت كل يوم مثلا. هلا ليك صراحه اذا بتفوت على الويب سايت كمان ويتشيك 1 باي 1 في اسعار مثل ستوك اكس، في اغلى وفي اقل، يعني ما فرقت. بس انه ونحن اللي وقتها البرايسنج تبعتنا كيف بيشتغل، خلينا احنا كنا عم نفكر فيه انه عم بيقولوا كده عالم الريتيل برايس هون غير ريتيل امريكا، سو اوريدي العالم عم بيشتروه هون باغلى كريتيل، ونحن كونساينمنت ستور. انا لو بترجع لي يعني اذا ماي شوز يمكن ابراهيم بيعرف، يعني انا ماي ستيلز اللي بحطهم ماي ستيلز ار بروبر ستيلز، يعني مستحيل يعني انا لو بترجع لي I'll do it. بالعكس انا ام هابي دو ات، يعني انا بالنسبه لي اذا اشتريت شوز ب1000 حقه لتسي على بالماركت 2000، بس اذا بعته ب 1500 او 1600 انه انا صرت ربحان 50% ب5 دقائق. you covered your overhead. ايه وعملت بروفيت انه نص زياده، فانه واي انه ما ضروري تو بوش ات على 2000. فانا this for me انه هيك بعمل هيك فكر. بس في عالم خي لا انه كمان انه they want، عارف كيف انه they want to get the best out of the price which I understand كمان. so بحطون عنا they have a asking price. اوكي انا بزنس كمان، عارف كيف، فما في انا عامل 10%، عندك VAT، عندك موظفين، عندك اجار، عندك you have a cost structure. it's a business، ما عم بيع انا out of an Instagram page او عارف كيف. so في cost structure that evolved ووصلنا للبرايسنج تبعنا. و I think it's هون given بالماركت هون ما فيك تقارن هونيك it's a big market، في عندك supply بلاوي. هون it's a less market، عندك less supply، عندك high demand. so هيدا بفسر البرايسنج تبعنا. فهيدي انه هيدي بجرب دائما اقول لهم انه بفسرها، بس انه صعب كل ما واحد يسالك تقول له هيك. فكتبت البلوج بوست لفسر العالم. بعدين نحن غير موديل ستوك اكس از ماركت بليس اونلاين، نحن بريك اند مورتر، عرفت كيف، يعني نحن محل سو اتس كومبليتلي ديفرنت. ما فيك الكوست تبعك غير عن الكوست تبعهم. وغير هيك بدك تشتري من ستوك اكس بدك تستنى لك اسبوعين اكزاكتلي. نحن عم نعطيك الاكسبيرينس، خي تجي تشوف الشوز you try it on. انا هاي كنت جاي انه one of the best things I think انه يعني عن جد بتشوف مثلا you butterfly في shoes that are very very limited، بس you get the opportunity like you can try it. we never bubble wrap، عرفت كيف؟ ايوه مش bubble wrap، vacuum seal. we never do it. مش انا عندي اياها للماشين بس ما بعملها. ليش؟ لانه I want people to انه I trust our customers our community انه not to screw it up. تعرف انه هلا في عندك بيجوا عندك بيكون جاي من البحر برونزاج وهيك كريمات لون كسر وخبريات انه انه ما فيك تعمل فيي هيك، يعني انه بس انت عارف انه شوت اوت كايت بيتش يعني ما فيك تعمل فيي هيك. اللي حلو في يو باترفلاي وهاي شغله يعني سبيشلي احنا الثلاثه، لانه مش عارف اذا انتم زيي بس انا زلمه كل شوز عندي مقاس. يعني انا ممكن اروح من 10.5 لا 13. هاي وين السكاي هذا 13.5 اوكي، واللي انا لابسه هذا 11 الاير ماكس. ولا انا كمان انا سايز 9 ل 11 ما انا 10 ل 11. بتروح على مثلا جوردن ستور، امونجست فيو، جود لايف، هاي الاشياء اللي هي انه ما حقول لك انه ليميتد دروب، بس انه يعني ميديوم هايب ليتس سي. كده بيحفظ السايز تبعك. ايوه بتقول له بدك بعدين شكرا هلا انه رافل ممكن اوكي فانت بتسجل. ايوه بعدين بتربع بتحط انه انت مثلا انا عارف حالي انه انا مثلا لو انا بدي اشتري هذا السكاي بحط سايز 13.5 اذا كان موجود، لانه هون فور سم ريزن ما بيجيبوا كل السايزز الا وقت اللي ترافيس جابوا US 15 بس. عندنا اياه اذا بدك بالمحل. عندي 2 بالبيت. اوه فليكس. المهم عندي 10 انا بالمحل. بكل محل عندي 10. انت اخترت الشخص الغلط اللي تعمل معاه فليكس. لا humbled in 2 seconds. صراحه بتروح بدك تشتري بقول لك انه انت مسجل لهذا الشوز، بتقول له بقول لك لا ما حتربح. حلو سيدي ليه؟ ببعث لك ايميل كونجراتيوليشنز انت ربحت. فانت شفت البوست الناس اللي ربحوا ما اعطوه. يا هاي جديده. بتروح على المحل بتقول له I'm picking up my pair، بقول لك سوري. بتقول له ليش؟ بقول لك انت مسجل هذا السايز بس احنا اون ريكورد انه انت جايب قبليه سايز 12. بقول له طب سيدي يعني انا سوري منك بس انا يعني شوز لشوز بفرق. قال لا ما في هيك شيء اسمه.
هاي انت سوري هو true story. True story. ما في True story. يعني آه. موثوق. برو صارت معي ايوه صارت معي. جايز الله يسامحكم تعمل هيك فيه يعني اللي عمل هيك فيه. إنه برو هدول الثلاثه انت اللي شو هون بتعمل؟ قل له طب هلا حقشر ب 3000 درهم تيب اعطينا لا برو honestly ما يا بس انا ما بعرف اي محل أنا تاع مش- 3000 اذا انت بتعرف قول لي تحت بس احنا انا ما بنعرف. بعرف انا ما بس بعرف. يا بس ساوند ليجيت. وانت بتعرف بس ما تقول انت خلص صار انف دامج. يس ما انت قل لهم هيك خلص. فانه كمان يعني او مثلا بتروح بينما مثلا on the opposite scale opposite side من اسبوعين نزل الجوردن 4 لايتنينج زي هون. لا حلوين لا على فكرة. حيحطوا انت بتسوي هيك بعدين بيطلعوا فوقك الشوز. سحر. ورحت وطبعا تعرف هنا يعني في هاي البلد nobody cares about Jordan 4s يعني for some reason or the other او ممكن الناس ما بتحبه as much. The retail is too high. أيوة، ريتيل صراحة. فوق 900 الناس ما بتشتري. دخلت على ذا جود لايف بتعرف اللي بيشتغلوا هناك يو هاي لونج تايم اوكي ثانك يو كذا مش عارف شو ستيل هاف جوردن 4s قال لي وي اونلي هاف بيج سايزز طلعت فيه انه اوكي انا ذاتس واي ام هير لانه هو كان فيرست ما عندك قل له ما عندك جي اس لانه هو كان فيرست كم فيرست سيرف. وصراحه انا برو يعني انا عارف حالي وفي واحد اصلا بعت لي صوره اللاين الصبح مع كل احترامي للناس كل اللي شفتهم انه اكبر واحد فيهم سايز 9 فاهم يعني خلاص كملت عادي. نوم وقلت بروح براحتي فاهم. يومها رحت قست ال 13 ال 12 وال 11.5 وال 11 قست الاربعه في المحل ومشيت فيه وتصورت فيه وكذا وبعدين اخذت ال 11 مع انه انا كل جوردن 4 عندي 13. ايوه على فكره سوري، جوردن 11.5. اللايتنينج أخذته 11.5. الجوردن 4 بيختلف من يا. سلوات شوزك مش مقاسك. انا اليونيون جوافا جربت البسهم 9.5 انا 8.59 جبت 9.5 وجعوا لي الجي والله. بعتهم باي ذا But he still has 10 more in stock. اللي حابب يو بتر فلاي عندهم الستوك. اي شيء بس عن شوف جد انه الفورس غريبين. حسب الكواليتي يا تاعته definitely. I think حسب الماتيريال اللي بيختاروها والاشياء. Plus the quality سويد. control صاير يا ما في يا زلمه انا مرتي هديك اليوم جبت لها الجوردن 4 شمر ايوه اوكي التاعت المحل بعتت لها انه هاي مام احنا عم بنحضر لك الاوردر الشوز تاعك فيه هاي الديفكتس وبعتت لها الصوره انه هاي وهاي. لا ما في قال يور سايز هذا ذا اونلي بير. طبعا على الاقل ريسبكت انهم يعني بس اوكي برو بس انه يعني مش انه شغله جلو مبين برو محوط. الشوز ما بعرف أيوة، شو أيوة. الماتيريال برو منقور. ححط الصور هون عندي اياهم على الواتساب لانه بعتت لي انا كنت مسافر هي لسن بعتوا لي هيك هدول شو رايك حتى اي ثينك يوم ما سالتك اي ثينك سالتكم انتوا الاثنين بس انه يعني في مشكله اي ثينك. جات اخذتهم؟ اكيد برو انت ريتيل برو ريتيل. لا اخذتهم لانه هي شي ريلي وانتد اوف وايت. الاوف وايت فورس مزبوط. وانا يعني Close second. مش قادر هي يعني مثل برو انا هي كومبليتلي ضدها هي اللي بيقولوا مثلا موكا از ذا بور ترافيس. لا هذا شيء وهذا شيء بس قال لي شوف في شيء لايكت انا اي دونت اجري وذ بيبل بما انه هذا الجست فيك تلبس بدك أيوة، صراحة. لانه بني لانه لونه بني ما صار ترافيس هلا خليه اي يشيل شوز الموقع. بني خلاص صار ترافيس انه بعدين سيدي معلش مع كل احترامي انت يعني هذا بس بدي ارجع لبوينت حكاها فؤاد قبل شوي اللي هي تاعت انه الفوجيزيز او الاشياء المضروبه انه نو ونز تشيكينج انه ما حد حيعاتبك اذا انت لا اذا انت مش لابس هيت ما حد حيقول لك انت يعني انا اذا كنت مسافر في اسطنبول الاسبوع الماضي كميه الناس اللي حاملين انه شناتي اوف وايت فيك ولابسين انه ابارل فيك انه ما حد حيعاتبك انه انت لابس فيك بروز، أنت او مبسوط اذا خلاص. انت مش لابس اوف وايت ما حد حيجي يمسكك في الشارع يقول لك ايه ليه مش لابس اوف وايت ليه مش لابس هيت انه خلص عادي فاهم انه على قد لحافك مد رجليك Since فاهم we're talking heat كيك تشيك سريع. تشيك. انا عند بلاك تو جوردن 1 بلاك تو انا فلكس. شيكاغو اس بي نايس هذا الفلكس انت شو اير ماكس كاريز. انا كمان شو اير ماكس 97 انديفيتد فيري نايس
الجديد ده مش القديم. كان سعره ب 3000 ولا 5000 دولار وقت when it dropped remember. هذا it's the first one. لا الأخضر. لا بس because it was a complex exclusive وقت complex con. اوكي بس بعدها لما نزلوه عامة نزلت under retail man. yeah. مثلا undefeated I like their work. انا انا هنا ما بحس ما وصل للسنة الريجن. هون على فكرة للناس اللي بيحضروا يعني شيكوا ادخلوا بس شيكوا الشوز الكولابريشنز بيعملوها جد اشياء حلوة. يو انديفيتد دعمونا. واتس ايزي كوبس بالعادة. جوردن 4 undefeated والله بيكون كثير. اوف. واو اوكي that would be nice. Is this the girl you're chasing ولا عندك يا؟ صراحة لا M&M's. the M&M Carhartts. بس انه بس it's a long way اكيد it's a long shot. ابو راس قول له ماي جريل. انت بتعرف يور جريل. بتاع الجوردن فورز. ايوه الوول جرينز. وول برجرز. وول برجرز وول جرينز وول هو الجرين وانز. ايوه تاع مارك وولمان يا اخي كثير حلو كثير حلو. they're very nice. بس سعره مش نايس ابدا. طب نسبة هو بما انه هو قعدنا كيف مثلا انه ماي جريل كولج what's your grill بالضبط. مثلا بيب ستارز كولج دروب اوت انه I have it it's one of my grills عرفت كيف؟ انت بوست حطيته شلتون بوب اب do not touch بعدين فجأة حتى الكاني ويست الفي شلته عند السايند الفي الناس بلشوا يمسكوا انه اخي حاطين لك بليز دو نوت تاتش يعني طب اكتب بالعربي. لا وشو ببلشوا يبعثوا لي فيديو زي we're touching it. انه رفقات اوكي انه I get the joke بس انه لا لانه اذا اغلب حياتك هذا. فشلته ايه انه بس انه فبحكي جريز انه ريزنبل بقدر اجيبهم ريد اكتوبر بلاتس هيك I think M&M is a long shot يعني انه to get it for a good price يعني. حتى it's starting to crumble now خلاص ما هو امتى انه انا بحب البس انا عارف كيف بالتروفي باي ذا ما شفت حدا مثلا ساند لابس انا I've sold a few trophy rooms. انا ما تفرق معي تروفي روم لبسته شيء عادي. انا I've sold a few trophy rooms الشباب اللي اشتروهم مني it's مبروز بس برو انه انا حلوين عارف كيف انه انا I sold my Chicago Off-White لانه ماني فان اوف فيرجن فقلت انا التروفي روم it's way better as a story يعني عرفت كيف انه ابنه لمايكل جوردن الرومر هازت كذا هيك وبعدين the rumor that came after it كمان يا 100% الباك دور ببلش انا بقول لي شو هي باك دور قلت لهم شو خصني انا بتروفي قالوا لي بيقولوا لي انا شو هي باك دور يور بير خي شو خصني انا باورلاندو ايوه شو هالكونكشنز العظيمه اللي عندي يعني لا I didn't back I paid resale بس ما منيح انه اتليست يعني it's good انه people think انه يعني you have that reach والله يا ريت انه فليكس صراحه. انا لو مكانك كنت قلت لهم يس خيي ماركس جوردن شوت اوت ماركس خيي دعمنا. هو داعمه هو لحاله مبدئيا بس مش داعمنا. هاي منيحه على فكره I think والله I think the guy is reachable يعني بحكيها على انستغرام I think فينا نوصل له. help us out. انت احكي عليه انت احكيه وقول له يرد علينا يعني احنا وي ويل توك تو هيم بس قول له يرد يعني. بس يعني هون يعني انه سوري انا نسيت اكمل ماي ستوري بتاع الشمر فانه انا ضد هاي قصة انه هي حبت اللون هي لا عارفة شو اوف وايت ولا عارفة شو سيل ولا جوردن 4 ولا شيء بس انه حاولت وكنت بدي اجيبه ريسيل يمكن المكان الوحيد اللي ما شيكته هو يو بتر فلاي بس انه شيكت كل مكان تاني بس يعني انه ما حد عنده اياه خلص شو عمل فاهم بعدين نزل الشمال خلاص جبنا قطعة واحدة بالريتيل انا جبته كمان جبته من جوردن دبي مول قطعة واحدة. لحظة اشتريت من جوردن دبي مول بعت حدا اندر كفر حدا جاب لي اياه من جوردن دبي مول ريتيل وفلبت سيم داي فور جود برايس يعني اكيد فور جود برايس قصدي مش انه اوفر برايس يعني انه للشخص اللي اشتراه. ستيل اوف ذا دي باي ذا واي جايز هاي الشغله كنت كتير بحبها اللي كنتوا تعملوها سو ليه وقفتوها؟ وقفناها لسبب انه صار يجينا 100 طلب وريكوست على انستغرام واحد عنده فيلا مثلا بده يحط ستيل اوف داي اخي ما فينا صار واحد بده يحط بيترز مثلا احنا اور ستيل اوف داي ستيل اوف ذا داي
سو مثلا ييزيز ريتيل او بلو ريتيل لازم يكونوا او ماكسيموم 100 200. صار بيجينا ييزيز بيتن بدهم اياهم ب 1800 درهم ستيل. سو بطل هذا بس we still do it if we have our own page. يعني في واحد اجاك بده يحط فيه لستيل اوف ذا دي انه يعني لاحظتوا جايز انه عنده عقده من الفيله. هي هاي السنه اللي جبت فيها اعمل الشوز مع بس جد اللي كان يصير كان ما بدي احكي كل يوم بس كان كتير خلال الاسبوع بتشوف يو باترفلاي حط ستوري ستيل اوف ذا داي جد زي ما بحكي مثلا I remember مثلا 350 zebras ولا some Jordan ones of course they would be used with the proper steel بس ايوه مثلا بيكون نظيف الشوز ويا زي ما حكى ريتيل or even under retail 8.5 out of 10 condition minimum ما في اقل من هيك. وحتى مره I saw like there was a Jordan one for 600 ولا 700 يعني حتى صراحه بتذكر like الجوافاس وقت حطيتهم ستيل ب 2200 درهم. اللي بيعرف اللي جوافز they know this is a steal يعني خلينا نتفق. نايجلز 900 درهم. I remember وقت النايجلز بس كان ما كان سايزي وقتها زعلت كتير. بلاكتو 1100 1200 براتو 1200 so whenever we get a chance يعني بس يكون عندنا شيء ريزنبل لنا هيدا. بس انه هي عم لك هي انه بلش يجينا بيرز انه يا ما منيحه الكونديشن يا عم يطلبوا فيها كتير سعر عالي فانه مش وقفناها بس انه ما عم تسائب عم يطلع لنا هيدا الاكسس على البيرز يعني انيمور. Is you butterfly for the community? اكيد. So it's not a business. It is a business. أنا هذا اللي بعمله. أنا بس أنت فاهم شو قصدي. Is it from a business mindset ولا is it from the community mindset but sustainable? أنا I think it's a business setup إنه لأنه هذا بالشيء هذا شغل. أكيد. بس a big part of it is giving back to the community in terms of مثلا نحن كتير we're involved بالباسكتبول كوميونيتي هون. مع بول above all مع سبورتس مانيا مع كذا هيدا انه I always make sure انه بصراحة حتى انه ما انه مش انه بيطلع انه ما انه it's not our community as a sneakerhead. ما انه sneakerhead يعني لعيبة الباسكتبول ما انه sneakerhead بس نحن we're involved فيها لانه we always make sure انه it's in our DNA انه basketball we love basketball هيك. So we always part of it او boxing حتى سين هون كمان. So دايما بحكي على قصة انه we try as much as we can انه نكون نحن for the community. ومثلا العالم بيجوا عنا على المحل انه في اولاد عن جد بنبسط لما يجوا مثلا عمرهم 10 12 سنه عم يتفرجوا واو هيك وعم انه عم بيسالوا اسئله ما ضروري تشتري شيء ما بدي اياك تشتري عرفت كيف انه بس بلكي هاليوم you got inspired to get into it. أنا I remember when I walked into the shop 2018 ما يشتروا إنه عم بيسألوا. أنا أول مرة ما اشتريت دخلت اتفرجت كنت أول 20 مرة ما اشتريت برون ذهلت والله. لا أنا ب 2018 وقت دخلت ما نتذكر when we first met قعدت ساعة بالمحل I'm just looking يعني I saw the cause Air Maxes وال the Bapesters شغلات في حياتي مش ربنا صار في cause Air Max. Man, I come to you لتجيب لي بيعة man. It's not the other way around. يو هذا البودكاست is gonna get shut down لأنه ما مستحيل اللي عم بيصير. لا أنا ما بلبس Air Max عندي هذا الكوز Air Max خدوا هذا Air Max the cause ايش the black one 8.5 خدوا. أنا I'm size 12 in Air Maxes. خدوا ما أسك 8.5 flip it. لا بس عن جد انه جربنا عم فكر فيها لانه عملها سيل اوف ذا داي. that would be nice. والله هذا حرام يعني هذا disrespect له. سيل اوف ذا مانث. لا سيل اوف او auction it. That would be a cool idea. Did you think of doing auctioning زي ما صراحة shout out Soulmates. I love what they do. شفت امبارح اسمع فكرة اللي ما Soulmates so why not بس Soulmates اللي بيعملوا when they do drops على Instagram they put different things وبيعملوها على auction. You comment on Instagram على البوست مثلا 100 120 100 هات علي أكل لك البوست تبعك ب 500 درهم ولا كم؟ لا بس على فكرة اللي هذا كانوا في جيرزي مايكل جوردن كنت شايف انه هي بوست والله the only reason I kept going up لأنه عارف إنك أنت حتدفع فأنا like I go up 220 240 250 This guy's after your money man. بس إنه it's fun يعني I know إنه هو he's gonna get it بس علي هذا هلا هي كشف حاله المرة الجاي
لما يضلوا يطلع معاه بعدين بوقف بعدين لبسه هو. خليه هو يو بس Yeah, but still it was a good it's a good it's a good item. price. يعني if I got it I would 250 ب 250 اخلص. Yeah, they had ones listed. Majestic brand jersey. It's a Oh, majestic. nice. It's very nice. Man, they had ones for like 300-400 dirhams. مستحيل تلاقيها هاي. وكان عندهم انا كذا Yeah. كذا كولكشن من عندهم يعني الاو جيز من عندهم للشباب. I think هي أنا بالفلبين في big community خاصة vintage وهيك. especially الاشياء الباسكتبول اللي هي صح. pure basketball stuff. Very overlooked nowadays the Yo, Filipino community here. Even though they drove Jordan. أنا I got banned من وراهم. إنه لأنه I stood up for them. حابب تحكي علي القصة ولا ما you got banned بدك؟ يعني انت بتضلك تقول you got banned you got banned you got banned please يعني جايز معانا elaborate. لا يعني- والله انا استوداب له Thug البراند life. لانه وقتها كانوا عم بيقولوا انه No ممنوع flip-flops. تفوتوا سلايدز، اذا لابس سلايدز ممنوع تفوت على المحل. اما انا فت انه شاير ريسيزم يعني أنا انه سوري متذكر اذا في الصراحة. I remember. اذا في حدا انه مثلا مش فلبيني لابس سلايدز حتخلوه يفوت على المحل وذر لوكال كان او انه هذا بيكوز انه اتس بارت اوف ذير تراديشنال كوستيوم، عرفت كيف؟ فانه حسيت قصه السلايدز انه ليتشلي يقولوا ممنوع الفلبيني يوقفوا خلصت يعني. انه كان في انه اذا بدكم تقولوها سو انا قلت هيدي اتس ريسيزم. وقتها صار اللي صار و I stood for it يعني صراحه وشالوها من their guidelines. سو انا بحس انه it's a big win for the community انه It is. انه بطل يا يحطوا صراحه سلايدز لانه ما بصير يعني هم المسخوها بشع ما لا مو حلو صراحه جد. هم ضل اللي يحكوا لك ادخل على المحل اطلع من المحل وانت بتمشي على ايديك ولا you do something else يعني انه تصور وانت لا بطلوها شغله الصور. هول انه عمول بوش ابس اوكي او عمول هيدا انه يمكن ات ابلايز اون ايفري ون تتمسخر عليها تتمسخر عليها ايه ات ابلايز بس هي قصه السلايد سبيسيفيكلي كانت حسيت it was إنه واو targeted يعني. كانت targeted yeah. But you know they're not the ones that started it, صح? مين It was هلا. another store. was هون it بدبي بلشوا مع بعض. I think كانوا حاكيين مع بعض كمان اثنيناتهم شالوها. بعرفوا بالستوري. يو بس هم مش اصلا هيداك الستوري يعني ما لي شيء صراحه. انا بكل بشتري من عندهم كل ماي كولكتبلز وخلينا هلا. بس هم مش اصلا بوث ستورز يعني بصبوا في نفس لا برو ما لا. مش متفقين صراحه. Not at all, man. كان فيها لو دراع لانه هون انت بتشوف انه في 4 محلات بس 3 من هدول المحلات هم نفس لا في المحل الخامس. الشركه الام في المحل الخامس. فكني لا لا هم هدول هلا الشركه الام سيبك منها الثانيين هم their customers للشركه ايوه فذي جت مثلا نحكي في 100 حبه أو أيوة، بس بياخدوا الشركة 20 الأم 10 5 اللي هم برو هم أيوة من أنا فاهم. ديستريبيوترز فاذا بيجي لهم 1000 حبه حيحطوا 50 60% للجوردن ستور مثلا اذا اتس جوردن 90%. لا يعني ليتس اسيوم انه هو قصده 50% في 10% يعني هو قال له 50% لانه في 40% هذول الباك دور. في 10% ما بيطلعوا من جهه. احنا حنتسفر مش شيء بس هذا قصدي even if you look at the good life ولا concept بالنسبه لهم they're customers they're not مثلا زي جوردن اوكي بدو هم كاستمرز أيوة. على عيني وراسي بس فذي باي ذا واي لا لا يا دوب 10% لا اتس نوت از سمبل از انتو كاستمرز برو. You build an account. It's so much more than that. في عليهم يعني enforced regulations Yes. برو مبهدلينهم يعني اكيد no, يعني يعني انت ما فيك ما بيطلع لك الترافيس let's say ones الا اذا بتشتري الجي ار تبع في اذا بتشتري ايوه اتس لايك ديل تشتري فيلا معطيك ايزي. ايوه ما بتشتري فيها لا، ما هي كمان ما it's a فحرام business. بيلبسوا فيهم بيصيروا بيعملوا 80% و90% وير هاوس سيل وما بيروحوا معهم لانه تو جيت ذا هيت يعني. ما اتس يعني اتس بزنس ديلز ان ذا اند هم كمان بالنسبه لهم يعني صح. انه بدهم يبيعوا الهاد بدهم يخلصوا أكيد. انه اذا somebody else's problem يعني انه انا بعتها خلاص اوكي انتوا بيعوها ما بضل يحكي عن فيلا برو. انا بعتذر من كل حدا بيلبس فيلا بس هيك لا برو هذا رايك هي يمكن اي ثينك عاده نفسيه No, I get you. It's definitely. لا هي it's all jokes يعني حتى انه the greatest NBA players كانوا يلبسوا فيلا. ما بتذكر حدا منهم. بلا هات شوف بلا فيها لازم نتذكر. في شو اسمه مش جاري بيتن لا اكيد بيتنز نايكي شو اسمه كريس ويبر كان يلبس فيلا فيلا واو. هول اوف فيمر.
هلا Grand بصير Hill. كل الناس يلبسوهم بعد ما علي قال كل الناس تروح تشتري فيه هلا. اوكي لا اوكي that's a very صيروا كريس ويبر هلا هول اوف فيمر سو بس الا كل شيء الا الديسربتور توز مان. يا اخي هذا الدسترال هو هي الجانكي. هيدي العقده صراحه اللي هي انه خلص انه لبسنا ديسربتور 2 صرنا ستريت وير كيف صراحه Street wear مان أحسن. في I think 2 years هلا ago مثلا كمان ذا جيفينج موفمنت عم بيحطوا انه مثلا انا عم نبش على ستون ايلاند او هيدا بيطلع لي جيفينج موف خي انا كثير بيطلع لي خي you're not a street wear brand please can we stop labeling مان ولا giving وشيلك movement من as هيك street wear man. brand all these brands بيقول لك والله ethically sourced to Sustainable. sustainable brand مش ما كل واحد عمل ستراتش leggings صار street wear brand و800 درهم يا زلمه 800 درهم يعني أنا مرة ليش- it's overpriced. ليش بدي اوجع الوالد تبعي اذا if it's ethically sourced. برافو عليهم ماركتينج عم they're killing it انه عم بيبيعوا الناس. لا، عم بيبيعوا منيح، مان. انه كل الانفلونسرز عم بيلبسوهم هيك برافو عليهم بس خي نوت ستريت وير براند معلش هي خليك على جنب لايف ستايل براند نو لايف ستايل براند مثلا مثلها مثل سكيمز. كوزي بوي يعني أوكي. نفس لبنجامينز لا وقف نو لا والله لا يعني انت لما بدك تفوت على لبنجامينز اوكي شو بتشوف؟ It's different. No, أوكي، the بس شو Benjamin بتشوف؟ puts more thought into his يا product. اخي اوكي برو بس يعني انا اتليست انا كل الستورز اللي شفتهم هو شورت تي شيرت هودي يعني No. لا بس في عندهم بنجامين لا بس لتعرف حالك از ستريت وير انه تحكي this is a يمكن street wear تركيش brand. ستريت وير هو بنجامين Yeah. اتليست بيطلع له Yeah. مثلا يكون تركيش يا ميبي ما يا the other day he designed شو اسمه كوكا كولا الاولمبيكس لا الأولمبيكس. يا صح ما عمل كذ كمان كيف Yeah. نو ما حنحكي عن كيف لانه هاي بدها I'm gonna بدها lose- 2 ابيسودز لحاله كيف مين ضد مين مع كذ I'm كلنا ضد I hate انت يمكن مع لا يا زلمه مان كيف سيمبسونز كيف ايس كريم ما كيف بعرف. هلا كيف ويلسون كيف ويلسون. يا أخي روني از ذا دود مان والله سوري ويمبلدون مش عارف بس هل do you think his touch لساتها نفس ما كانت قبل؟ هلا كمان انه خلينا نشتغل لك شوي يعني انه ما تحلب اصلا ما تحلبها انه مثل لوني دانيال تونز. ارشم انه عن جد كنت احبه لدانيال ارشم كثير بس انه انت از ان ارتست كمان هو ماي تو توك بس انه اتس نايس كمان انه نشتغل كل شوي خي انه مش كل هيدا بوكيمون وبورش ومدري شو هيك سو هلا نفس الشيء انه روني انه اكيد انه ويلسون اخر كم دروب ما اشتريت شيء بس تعرف مين اللي ماشي على نفس المساق؟ AMD A مليون دور. مين Yeah. مين A مليون دور. A مين مليون ALD تبعت نيو بالانس ايه ماشيين على المساق كيف. انه حلو تشتغلوا للبراند Yeah, شوي for الكولابس sure. بس انا الفورميل اللي عمله مع فيرزاتشي عن جد انه يا انه اول مره بالتاريخ فيرزاتشي بيتغير الميدوزا هاد بحطوا عليه البوكس لوجو تبعه انه اتس سمثينج بيج او مثلا كوكا كولا الكولكشن تاعتهم كلها حلوه كل ما ينزلوا كوكا كولا دروب حلو او حتى مثلا البي ام دبليو كامبين Yeah, that was nice. بس That was nice. the Versace thing was من ورا سلاهي. ولا he worked a lot behind it. ولا Yeah. نايس بس باي ذا واي يعني I respect him a lot Genius صراحة. man. Yeah. بس برو يعني هو اتس نوت يعني هاي قصه تخلينا نشتاق هاي انت مور اند مور يو سي ات لما اي ثينك انه براندز او ارتستس او ديزاينرز او هو ايفر بشوف انه هو البرودكت تاعه دائما ماشي يعني اكبر اكزامبل جيف ستيبل انه خلص اي شيء انا حسوي لك واحط لك بيجن اوكي خلص يلا جيف ستيبل فاهم؟ برو خليه انه خلص فاهم يعني خليه يعمل وهذا حتى برجع لييزيز يعني برضه خلص ممكن هو نفس السنيكر نفس اللون ضربه اغمق ضربه افتح وخلص يعني اي ثينك انه يعني ميبي احنا وي دونت ابريشيت قد ايه هي اتس ا تايرنج بروسيس انه انت دائما تكون بدك تنزل اشي ما هي- تسرباس اللي قبله انت فاهم بالعكس خاصه الكرييتيف انت يا. بدك تطلع فكره جديده كل شهر كل يعني اتليست شوت اوت لكيث انه هو يعني مش زي جيف ستيبل انه هو اتليست بحاول انه يغير بحاول يعمل اشي عم بجيب لك براندز بجيب لك سي كي ستيبل بيجن برو هي التيشيرت مثلا اليوم انا ساتردي نزلتها بالابيض بكره موندي بنزلها اسود تيوزدي بنزلها بيجن لون بيرجع ثاني شو بيجي بيقول لك انا اول واحد بلش سنيكر فريندزي بنيو لا أوكي، فهمنا. فاهم لا يعني خلص نزلوا سوبريم عملوا مع نيويورك بوست اخذوا الفرونت كفر طلع جيف ستيبل انه يو دونت هاف تو بي سولد خلص يعني يو ديد برافو انه موف اون انا اول واحد عملتها مع نيويورك بوست انا اول واحد عمل سنيكر فريندزي بالهيدا انه هي شوفز ان يور فيس كل الوقت He's a salty OG. خايفنا بس عن جد خايفنا he's an old man now in the هلا عم community. تعمل مع يا صراحة. كولان وفيلا بعد في عملت معهم فيلا ما he got cancelled by Nike ما
ايه ما بقول لك انه انه بالعكس انه هيز ا ليجند عرفت كيف بس انه بس انه لا ضلك تذكرنا انه انت ليجند انه وي جيت ات خلص كثير صاير salty about it فانه خي عادي move on man people are doing other people are doing a better job at it. yeah, I get you. يعني انت you don't consider the giving movement a streetwear brand. اكيد لا وكثير هيك بكذبه بدني لما اشوفها عرفت كيف انه از مثلا عم نبش انا على ستون ايلاند مثلا از براند او كارهارت بيطلع لي حدهم giving movement خي ما please your lifestyle Yeah, for sure. influencer brand you know هم more or less influencer brand. influencer brand يعني. بس هم ما they're kings of marketing لا ما بالضبط لسه هذا اللي عم بحكي we're not taking anything away from them شاطرين وهلا شوف اصلا صورهم يا ريت انا في اعمل مع- ماركتينج هيك عرفت كيف يا وبنزلوا هلا صور مع انه ييزيز ويعني انه عارف يعني هم بيلبسوا اللبس مع shoes they're that people are trying wearing. to hammer that idea انه احنا يعني عشان هيك streetwear brand. عشان هيك I think الناس they take it as streetwear شايفين الناس لابسين معهم ييزيز و whatever they're like اوكي انا لما سافرت طالع من هون نص سمعتك انه نص الناس طالعين من هون لابسين ذا جيفنج موفمنت فانه يعني وين كنتوا رايحين؟ على فكره في انا في انه قصدي عادي مش انه ما بعرف اذا انتم حدا منكم بيلبس شو؟ نو No one was giving. لا برو كتير غالي مان ايش لا، My friends كتير get it غالي. for free. برو عم بقول لك انه از ان انفلونسر يو ذا جيفنج موفمنت دعمونا على راسي والله اكس دبل اكس ال Double XL. دبل اكس ال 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 زي وجهك ال زي دائما زي العاده يعني علي ميديوم ميديوم يعني موجود شو عندكم كير باكج صغير اور واي عادي يعني تاج اند ريبوست اند شير اند لايك والله تلوم فيو باتر فلاي والله صعبه Ali, I got you to sign this at the pop-up. يا But حبيبي. the story behind it. سو بيسكلي هيدي لما صار الاوبننج الشهير وكنا في عالم معزومين في عالم ما انعزموا في عالم ما اجت انا ما اجيت صراحه لا سوري اجين فهيك أنا ما صار في انعزمت. انه عرفت كيف ولا انه انا انعزمت انت انعزمت انا انعزمت ولا لا انت انعزمت مش عارف عم نحكي عن انعزمت عم نحكي عن الايفنت الثاني. The first one. لا انا الاول ما انعزمت انعزمت قصدك لوين على اموي أيوة. نحن بروما هيدي الكونسيبت تبع انه 1 تو انفينيتي ما في انفايتس اتس ان اوبن انفايت اوكي so everyone is part of the community everyone is welcome to بس انا بتذكر الكوره كانت شوي اكبر انت مخربط بين ايفنتس شكلك ما هو في ايفنت حسب أي- في شغله صراحه انا نرفزتني انه في لونين يعني برو الازرق انا اشتريته انا عندي الزرقاء انا اشتريته انا عندي الزرقاء لو قلت لي كنت اعطيتك بلا جميلة حدا اشتريتها اسمع احلى اقسم بالله Name drop. نو بدون نيم اتس نوت ايفن اباوت نيمز عن جد احلى شيء كان وقت ما صار الايفنت عاد حط على I'm buying باينج بول صح وحكيوني وهيدا next day هيا لا اسمع وبطشتش فيه عارف باسكت كمان ايه اكيد انه بالعكس هيدي صراحه ستيتمنت بيس بخليها طول حياتها حتضلها بالمكتب يعني فايه هيدا الكونسبت تاعنا كان انه 1 تو انفينيتي از ان اتس ان اوبن انفايت فور ايفري ون الكوميونتي كلها هلا اوكي اكيد ما جبت ديزاينر جلوبال ديزاينر يشتغل عليها انه بسيطة عادي مو مشكلة But the idea is solid. وهي كمان انا مثلا يمكن بعد فتره يروح الانك فقلت انا انه اتس لايك انه same thing as your sneakers انه you beat them ببطلوا wearable بس انه your passion will always be there so Yeah, that was definitely. the idea That's a cool concept, man. طيب what's next for you butterfly برو هذا كان سؤالي ايه طب ما احنا مع بعض انا مش ضد بعض انت مالك ما انا ما حكيت شيء هاي الابيسود ما حكى شيء انتوا احكوا لي اذا ما حكى شيء يعني طب what's next for you butterfly or what's next for you انسى you butterfly what's next for you ليك صراحه نحن يعني the things انه الواحد بيكون مشغول بحياته هاي كمان بتصير دائما انه مثلا Yeah. بس يعمل شيء هلا العالم دائما يعني ما حد زقف لك او Right. او هيدا حينتروك لتغلط لينتقدوك هيك وانت نفس الشيء كمان انت بتعمل اتشيفمنت او مايلستون قد ما الحياه سريعه وهيك انه بضلك مشغول انه you forget to celebrate انه to صح. take a moment pause انه هيدا
فهي دائما مثلا هي لاحظتها بتصير معنا انه عارف كيف انه فتحنا هلا امويه يلا شو بدنا نعمل بكره انه شو بدنا نعمل واتس نكست نشتغل على هيدا. فا I think نحن بطبيعتنا انه as a human being you always especially ambitious you always want to see nice انه هلا انه عم نشتغل كثير على الاونلاين we're focusing a lot on online I think it's time for us كمان انه كبريك اند مورتر انه قد ايه تحمل دبي فعم ركز كثير اونلاين وفي كذا بروجكت هيك اكسايتنج بروجكت عم بشتغل عليهم ان شاء الله to be announced soon. بس بتعرف علي يعني انا of course I appreciate كل شيء انت سويته ويعني كل شيء انت you are doing بس على ذات small point اللي انت قلتها انا يعني at least for me انا عبد الله I will always appreciate brick and mortar stores اكثر من online stores لدرجه اني دائما بحكي للشباب يمكن فؤاد وابراهيم اكثر اثنين بيعرفوا انه if I will ever يعني اسوي شيء له دخل بالسنيكرز او انه اذا بدي one day اقرر ابيع the stuff I have يعني I'd rather اني I do it through a store مش through a channel لانه في وهون يمكن للاسف في هاي البلاد يعني ما بتشوف هذا الشيء بس في الستور دائما there is an experience يعني بتروح بتحكي مع ناس الزلمه اللي بيبيع بيكون هو فاهم انت بتعطيه اشياء هو بيعطيك يعني you build that connection online انت فاهم next buy add to cart check out تعطيني OTP وخلص فاهم ف يعني I really appreciate انه انت you يعني continued let's say موضوع انك يضل عندك an actual physical store و at least for me انا عبد الله it's not something I want to see go away in the future انه خلاص لا كل العالم صاير اونلاين يلا كلوز اب شوب هاي الويب سايت فوت سوي اللي بدك اياه فاهم. No I don't think هيدا حتصير يعني انا معك 100% يعني انا بالعكس بتفق معك على النقطه خاصه باور فيلد انه هو انت what you're trying to do is to present انه it's not a retail store او دكانه او انه it's an experience it's an experience بس انا I've seen the دكان consignment shops here nowadays يعني ايوه اوكي على تدخل بتحس حالك داخل على يعني كيف بدي لك it's very stiff هيك كثير جامد يعني وقت تدخل على for example اوكي يا سوري نسيت بس وقت تدخل على باترفلاي بتحس في انرجي في هيك في كوزينس الحمد لله هذا الشيء we're trying to maintain ليك هلا انه في كل واحد بيعملها على طريقته عارف كيف بحس الماركت هون is big enough يعني انه كل واحد بده انه هلا لما فتحنا ب 2018 كان ما كان في غيرنا هلا بكل بقعه بالمول صار فيه وهيدا فانه different prices different concept different clientele يعني بس تعرف علي يعني فولو اب للي انت قلته how does that make you feel انه انت انه انت بديت شغله وهلا despite انه كثير ناس حتقول لك لا هو ما خص انا I always had the idea في راسي بس ضلت يعني براسك سوري بالضبط قعدت براسك يعني how does it make you feel انه مع انه هم يعني let's say هم your competitors بس برضه هم more or less they took هذا الانسبيريشن منك فانت كزلمه بايونير كزلمه قاعد وشايف اللي عم بيصير شو كان احساسك؟ ليك صراحة ليك الحمد لله في شغلة انه انا يعني كل ايديا بتخطر على بالي بدي اعملها وقبل يو باترفلاي في 4-5 بروجكتس كنت شغل فيهم لانه بس كانت ان ايديا هلا يمكن لانه ماي كمان باك جراوند تكنيكال باك جراوند ساعدتني انه مثلا ابس اون ديماند كل شيء بدك اون ديماند ابس عامل فيهم تريننج اون ديماند كليننج اون ديماند كل شيء وكله فشل يعني فانه فايت كذا بروجكت قبل يو باترفلاي اون ذا سايد انه جربت هيدا لانه كانت جاست ان ايديا وفشلوا يو باترفلاي الحمد لله انه نجحت يعني فلما صار هيدا انه كل كذا ستور فتح انه بالعكس انه افيل انه يو نو ما بطل ضل في يقول انه انا القايمه انا الاول انا اول واحد بلشت هاي نوكيا او ايفون او هاي كوداك كيف عارف كيف انه ما فينا دائما نقول اما نحن اول ناس بلشنا طب سوت عارف كيف انه بس لا we need to always be مو انت بلشناها you're still growing اكيد الحمد لله قصدي انه ما في انه ما قعدت انه شفت غير محلات عم يفتحوا قعدت انا شت مش انه انا بالكوز اول شيء مثلا الكوز it wasn't an issue for me لانه كانت انه destination بس انه صار واحد مثلا اجى بدل ما يجي على الكوز يفقع مشوار على الاندستريال في يروح على دبي مول دو ماي شوبينج وبشتري من هونيك سو ات ليتر ستيج صارت الكوز كسبيس كادرس كديستنيشن مشكله سو
عشان هيك عم بقول لك بطل في ما كثير ما في يقول انا اول واحد صوت عرفت كيف. we always have to be a step ahead. عشان هيك مثلا بيت انفولد عملنا 3D و AR وهيك انه always involved in technology. فتحنا بدار وصل, فتحنا بأموي هيك, وان شاء الله انه ما عندي مشكله انه صراحه to take over كل الامارات بكل بقعه you butterfly. why not انه if we can do it ان شاء الله why not عرفت كيف. وغير محلات يفتحوا انه السوق مستوعب هيك شغله صراحه. let the best win. عارف كيف. اذا انا مثلا at one point ما كنت عم بعمل منيح حق علي, يعني I'm not gonna blame انه لا ما كان في صار في كتير competition. It's, I saw that coming عارف كيف. لما فتحنا I saw that coming. انه we had an edge like 1-2 years edge كان فينا مثلا هيدا, والحمد لله انه it's working out so far. بس خلال هالسنة سنتين you guys established yourself. 100%. احنا you butterfly we are the let's say we are the flight club of Dubai. انت راح عليك علي فيدز ما بعرف اذا انت بتعرف مان كانوا يجوا ابو ظبي بالفان بالباص. I remember that yeah. تخيل هيك انت هيك في ابو ظبي فاهم, تلاقي انه احنا اليوم هون فاهم. it was actually يعني ما كانت السمر it was هيدا كانت قبل سول 2000. ايوه it was so much fun. I remember that. وفي هذاك الوقت في ابو ظبي the scene was يعني بده يعني انه مشان الله بليز وين فاهم. ف it was so nice. it brought so many people together في ابو ظبي. يعني في وقت كان هذا الاشي شبه معدوم فاهم. لو احنا في ابو ظبي ما عندنا محلات زي ما عندنا زي هون انه amongst few concepts. عندنا بس the brands و that's it فاهم. فا it was nice. هلا صار في لوكال وسنيكر ديستريكت ويمكن في واحد ثالث نسيت شو اسمه, بس at that time ما كان في. عم بيفتح محل جديد كمان. والله انا من اللي انا يعني شفته من وقت ما فتح يو باترفلاي لهلا, يعني تأثير يو باترفلاي وتأثير انا بالنسبة إلي هلا I don't know if you see yourself as that, بس في إلك ايد بالسنيكر كلتشر هون. yeah definitely يا زلمه. You know what I mean? انه even if انت you don't feel it yourself, بس موجودة أنا بحكي لك من هذا يعني you can't ما فيك to deny it. you can't. لا لك الحمد لله. بس انه انت لما تكون كتير جوا, يعني انه انا كتير اوبريشن مثلا, انا مش انه ستيل مثلا ما بروح على المحل وعندنا محل ما بروح وخلي let the shop run itself. انا كتير بقضي وقت على انه on the floor. I think that's the key to the success. ايوه اكيد. سو ما بشوف من برا القصص اللي انتم بتشوفوها عرفت كيف. اكيد يعني برو انا انه we do our thing and we keep the rest. يعني ما كم مرة باجي على المحل بتشوف ما بشتري, بس بدي بحكي معك بحكي مع the other guys whatever, we look at what you got new and stuff. يا زلمه احنا الثلاثه اصلا we came up with the idea انه بدنا نعمل شيء جوا المحل. I think انا وياك حكينا معاه. I remember رحنا بالقوز كنا, وحتى انا وفيدز مره شفته هناك قلت له listen يعني انا I'm working on something مع حد, are you interested يعني wasn't you better كمان يعني احنا at least احنا الثلاثه السنيكرجيه يعني ايوه والله عن جد في كريدت له يعني في كريدت. لما كنا هناك في هيك الكرييتيف انرجي طلعت من هناك فاهم. فيا انا ان شاء الله ماي جول كمان الوير هاوس كله نعمله مثل سنيكر هاب, يعني ازن مثلا هلا انه تاخذ شويه وقت, بس انه نعمل فوق تشيل اوت اريا مثلا محل جراس اريا بروجيكتور العالم يحضروا NBA. نايس. هذا بيكون مان ورك سبيس عارف كيف انه زي كوميونتي سنتر. انه بننظف سنيكرز, بناخذ استوديو مثلا كذا كل انه ان شاء الله ذاتس ماي فيجن. يعني سنيكر جي بودكاست ان يو باترفلاي اكيد هلا فيكم تعالوا اني تايم يو وونت سيزون 2 والله honestly I'm very happy انه علي our first guest. انا كثير مبسوط انه we couldn't have gotten a better guest صراحة. I'm not Thank saying you, this لانه we're sitting on camera. لا انا I'm saying it لما يجي الجست الثاني حقول له we're so lucky انه هذا الشخص. لا I'm joking. لا بس اللي بيعرف علي on a personal level apart from كل اللي you butterfly وهذا, يعني انا متذكر كنت بحكي معك عن الشغل عامة. يعني remember وقت بدار الوصل يعني كنت عم تحكي لي you talked about كيف لما كنت تبنون و how it helped you. I was like بالمستقبل I want to do something له دخل بالسنيكرز, بس وقت قبل البودكاست قبل اي شيء قال لي يا برو انه عادي if you need any help you let me know, if you need anything I can help. يعني مش مو مضطر يحكي لي هيك. And he came through so he's here right now. فأنا عن نفسي I would like to say honestly thank you so much for me. يعني you're like
a big bro in the community Thank you صراحة. حبيبي. ف والله all the success إن شاء الله that you want you And we're get. excited for Inshallah. the future, man. If أيوة. you have any, والله يعني كمان انا wish you all the best يعني all the moves ان شاء الله always like bigger moves. ثانك يو appreciate it جد. تعرف he helped me out with the TikTok. انت أنا- بدك شو لا no I'm serious. I did a giveaway on my TikTok. I wanted to do ايش؟ برو ليك صراحة ليك انا ماي هيدا انت انا سيزون 2 اوت ما لا I'm serious. اما تشيلد Season 2 أنت ما ترجع. لا لا I'm serious. taking applications ل third host لا I'll tell you ما روح why. سوي تيك توكس لا I'll tell you why I'm saying giveaways this. كمان. No, I'll tell you why I'm saying this. When I did the giveaway, I contacted people إنه the easiest ways to do it like an online thing. مش شو كان إنه تدخل giveaway؟ على المحل. It was a gift voucher. It was, okay. فكرت شوز. I wanted هلا the next one will be shoes بس مش هلا يعني ماشي. So I wanted to do like a gift voucher تمام. بس the other stores or the people I contacted شوي صعبوها علي. حكيت مع علي قال لي برو اوكي ايش بدك تمام اعطاني كود من الاخر he's like okay احكي له whoever's gonna win just use it at purchase it's done. كم followers عندك اما على TikTok؟ تشيلد هلا صار 3500. ما شاء الله ما شاء لما حكيت معاه when was that 2 months ago 1,000, بلبنان. that was 1000 that was a 1000 giveaway هلا من 3500 ما قبل شوي كان taking applications شو صار 5000 ما شو صار جيف اواي سايز 12 سايز 12 ما عندنا هذا باك دور كلها جيب سايز 10 انا ليك بس شغله اخيرا بدي اقولها انه هيك انا كزلمه on a personal level يعني I'm a shy person عارف كيف I'm a chill guy ما بحب الدراما ولا المشاكل ولا شيء so our business is fun إذا فينا نساعد in any way for the community it's not a corporate يعني عندك محلات وأنا كنت هاي faced it إنه بنشتغل بنشتغل معها كنا أو شيء presentation دك كذا the board meeting كذا خي we're sneak يعني we left our job to do this for fun يعني ما لنا corporate أنت إنه presentation جهز لي 50 سلايدز وبزنس موديل وبروجكشن وهيك انه RFP. اوكي انه اكيد عرفت كيف ف wherever it's easy عرفت كيف انه it can be done it can be done if it can be done great كيف فينا نعملها if it can be done سوري خي انا مشغول او صعب ما بتزبط خلصت يعني فعشان هيك انه whenever we can help دائما انه we are there that's it no, we really appreciate you for coming out. thank you حبيبي اكيد عندك اي closing statement حابب تحكيها anything you لا wanna- والله انه بالعكس انا انه I'm grateful اول شيء اكيد عايشين ببلد اعطانا هيك بلاتفورم بالاول انا ما كنت حقدر اعمل هيك شيء بلبنان in my own country so Same here, man. we're grateful انه عايشين ببلد قادر يعطيك البلاتفورم to do you يعني to be صح. you و to excel بلا ما وسايط وبلا شيء انه عرفت كيف Yeah. فانه الحمد لله if you wanna make it you can make it يعني and, صح، for sure. and أكيد. grateful for the community كمان انه عرفت كيف whether consigners sellers haters عرفت كيف انه haters Thank the haters. أهم شيء. Thank you to all the haters. if you have haters you're doing it If right you have if you have haters, haters you're doing it right انه for ماني sure. دي جي خالد اللي عم بحكي عن haters بس انه we have haters يعني No, you اكيد فتانك إذا يو ما دعنا عندنا haters أنت ما حيكون عندك 100% مثلا competitors so بالعكس it's all healthy يعني good for the market 100%. wishing everyone all the best دايما يعني whether hater او مش hater يعني من عنا يعني Peace and prosperity. let's 100% Fids anything you want to say عم ننهي السيزون لانه No, if you want to man, think just, about it. watch out, inshallah. Second season. Okay. Gonna be yeah always كمان ها عم بقول second season امتى حتبلش؟ winter. winter ان شاء ان شاء الله. الله نيجي بالجاكيتات هودي سيزون هودي season. هودي ما لبستها قبل نجيب ذا giving movement hoodie. ترافيس سكوت inshallah. طيب بس on a serious note بالنسبه giving movement لنا كرمال الله ما عادش تحطوا انتو ستريت guy on a serious note لكل اللي كان يحضرنا واللي اللي عن جد يعني our friends ولا the people that started watching us اللي صاروا supported يدعمونا and supported us جد يعني نشكركم كلكم لانه يعني first of foremost we're doing this for us and to see انه في ناس قاعدين they're vibing with us ولا همهم ايش يسمعوا ولا عن جد مستمتعين انهم يسمعوا راينا. I think بالنسبه لنا هذا هو that's it for me. We started from like what 20 views to 1,500. It's a number. بالضبط يعني ان شاء الله يعني اورجانيك فان شاء الله يعني اللي جاي حيكون احسن بس استنونا للموسم الجاي وان شاء الله
ان نشوف شاء الله ضيوف اكثر. النكست جاست يكونوا احسن كمان. منك صعب احسن منك صعب هذا تعريف فيشينج أحسن فور منك صعب. كومبلمنت. هو عم بستنى جيبوا واحد منك احسن صعب. مني. لا ما في maybe we get you on the second season كمان. ممكن. انا جاهز علي تام بدكم. it'll be interesting بس صراحه يعني في شو اسمه في قصص كتير. كمان. ما هو هاي يعني حتى انتم اذا ملاحظين للي ضل معنا لهلا احنا بالعاده اور بودكاست الحلقه ثلث ساعه لنص ساعه، هالمره قاعدين ساعه والله ما حسيت بالوقت. وساعة ونص ولسه فينا نحكي كمان ولسه ساعة ونص. فينا نقعد ونحكي. This is 5% man. بالضبط. والباقي باك دور. فبس فحوراني if you'd as always take us home. definitely. اوكي اول شيء طبعا شكرا لعلي. طفى المايك تاعك فجأة. قرب المايك احكي. هلا هيك ايوه اوكي. اول شيء طبعا شكرا مره ثانيه لعلي، عن جد it was really nice having you here. Thank you. We had so much fun. كثير انبسطنا، كل واحد حكى رأيه في أكثر من موضوع. وشغلة حكيتها في الأول إنه أنا كثير انبسطت إنه إحنا at least في السيزون فينالي we got a chance إنه to revisit مع our guest كثير مواضيع إحنا حكينا فيها over the past episodes. ف this was also for me something يعني very nice. و at least أعطتنا زي ما بقول لك إنه full circle، إنه إحنا حكينا بعدين اجى واحد رابع وهي ويد ان على كثير اشياء احنا we discussed. On another note انا كثير منكم ما بيعرف بس انا من I'm gonna say it صراحه اوكي. At some point كنت حاسس انه انا ما بدي مش ما بدي اكمل، بس كنت حاسس انه الموضوع صاير يعني متعب او مرهق بالنسبه لي. بس I just want to say انه بدي اشكر ابراهيم وفؤاد، لانه في الوقت اللي انا كنت يعني مش حاسس الموضوع او مش شابك كثير عليه، هم الاثنين اللي اجوا وقالوا لي عادي كمل احنا معك احنا بنساعد. فاون بيرسونال ليفل من ناحيه كثير شخصيه بدي احكي شكرا لابراهيم وفؤاد، لانه لولاهم كنت انا يمكن هاي الحلقه او حتى يمكن الحلقه اللي قبلها ما كنت اجيت عليها. و I'm very excited هلا كثير متحمس اني اشوف السيزون الثاني شو راح يعطينا. واكيد يمكن احنا دائما عم بنحاول انه نتحسن وبدنا نسمع منكم دائما. يعني اذا في اي كومنت، اذا في شيء عجبكم بدكم تشوفوا منه اكثر، اذا في شيء ما عجبكم بدكم تشوفوا منه اقل، حتى اذا في اي شيء بدكم ايانا نغيره او بدكم سوري اي موضوع ان يعني نحكي فيه اكثر او نطرحه على هاي الطاوله، او حتى اذا انتم بتحبوا انكم تيجوا وتقعدوا هون وتحكوا معنا، احنا يعني مور ذان ريدي، كثير جاهزين كثير متحمسين انه نسمع منكم. ف بليز ما تنسوا انكم دائما تتفاعلوا معنا، سواء على انستغرام، يوتيوب، ايميل، سبوتيفاي، حاطين تليفوناتنا احنا. Can you comment on بحط Spotify تليفوني اذا or بدكم podcast? عادي. ابل بودكاست. leave reviews. يا عن جد. و it's been a great first season، حتى لو انا بس اللي عم بحكي هيك. It's been beautiful man. No, it's been amazing. لا اكيد. وانا بن كمان واتشينج ذا. تفضل ايوه تفضل. اذا هو عم بيحضر انت ما عندك سالفه انك ما تحضر. It's a unique content والله، بنصح كل واحد يحضر لانه it's a really unique content يعني it's fun. يعني عرفت كيف كمان انه Yo, I appreciate this صراحة. Thank you so much. Thank you. This means a lot. اكيد. على on this note وعلى هاي يعني الكومبلمنت اللطيف من علي، لاخر مره في هذا السيزون، ابراهيم، فؤاد، عبد الله، احنا السنيكرجيه. take care, have fun, say hi to everyone. Peace. Peace.